الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق وأعطاه جوامع الكلم، والصلاة والسلام على خير البشر. يسرني أن أقف اليوم أمامكم لأتحدث عن كلام بليغ من كلام الرسول. سادتي، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأوثق العروة كلمة التقوى، وخير الملل ملة إبراهيم، وخير السنن سنة محمد صلى الله عليه وسلم، وأشرف الحديث ذكر الله، وأحسن القصص هذا القرآن، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وأحسن الهدي هدي الأنبياء، وأشرف الموت قتل الشهداء، وأعمى العمى الضلالة بعد الهدى، وخير العلم ما نفع، وخير الهدى ما اتبع، وشر العمى عمى القلب، واليد العليا خير من اليد السفلى، وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وشر المعذرة حين يعذر الموت، وشر الندامة يوم القيامة. ومن الناس من لا يأتي الصلاة إلا دبرا، ومنهم من لا يذكر الله إلا هجرا. وأعظم الخطايا اللسان الكذوب، وخير الغنى غنى النفس، وخير الزاد التقوى، ورأس الحكمة مخافة الله، وخير ما وقر في القلوب اليقين، والارتياب من الكفر، والنياحة من عمل الجاهلية، والغلول من جثاء جهنم، والكنز كي من النار، والشعر من مزامير إبليس، والخمر جماع الإثم، والنساء حبالة الشيطان، والشباب شعبة من الجنون. وشر المكاسب كسب الربا، وشر المأكل مال اليتيم، والسعيد من وعز بغيره، والشقي من شقي في بطن أمه. وإنما يسير أحدكم إلى موزع 4 أزرع، والأمر بآخرته، وملاك الأمل خواتمه، وشر رواية الكذب، وكل ما هو آت قريب. والسباب المؤمن فسوق، وقتال المؤمن كفر، وأكل لحم من معصية الله، وحرمة مالك حرمة دمي. ومن يتعلى على الله يكذبه، ومن يغفر الله له، ومن يعفو الله عنه، ومن يكظم الغيظ يأجره الله، ومن يصبر على الوزيعة يعوضه الله، ومن يستمع الآن ومن يتبع الهدى، ومن يعفو الله عنه، ومن يغفر الله له. اللهم اغفر لي ولأمتي، اللهم اغفر لي ولأمتي، اللهم اغفر لي ولأمتي. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.